تعرفوا واحد القضيه، كل بلاد والثقافة ديالها وكل بلاد والماكله ديالها، فهمتوا؟ donc ماشي ضروري تعجبنا الماكلة ديالهم. نقدروا مثلا نعوضوا ب les restaurants اللي كيكونوا هنا عربيين ولا سوريين ولا كاين بزاف ولا مغربيين بحال ZS ديال زهير. donc ماشي بالشرط ان تعجبنا الماكلة ديالهم، حيت الماكلة ديالهم ديالهم هما، فهمتوا؟ حيت مولفين هما ديك الماكله، ما يمكنش ان حنا نتحكموا فيهم. donc voilà، كتكون شي حاجة فيها les épices parfois كتعجبنا. شوفوا، راه ملي كنمشيو لشي بلاد كنمشيو باش نجربوا الماكلة ديالهم ونخرجوا على المعتاد ونكتشفوا ثقافات جديده، d'accord؟ بحال دابا هانتوما le riz مع هاد les sauces اللي فيهم. المهم je sais pas، هادشي هذا ما غاديش نقدر نقول لكم. نشوفوا الناس كيديروا le riz، كيديروا فوق منه ديك la sauce، فهمتوا؟ الناس كتكتشف. بحال دابا هادو راه هنود اللي جالسين يديروا هادشي، قريبه لماكلتهم تقريبا، وهذه ماكله تايلانديه. باش فرنسا حتى نتوما كتكتشفوا. انا غندوق ونرد عليكم. انا قلت لكم شهيت غير داكشي حلو، غادي ناخذ هادي. اش طاري هنايا؟ لا لا لا، دايرة بحال شي حاجة فيها جيلاتين. نكتشفوا، انا زين نكتشف. وهاد ال cake bien sûr، ونمشيو نحليو باش نوليو. صراحة ما والله ما عنديش فين نزيد le riz وداك les sauces وداك الشيء.